السالفة؟ وين الوادم؟ اي استاذي، طبينا المنطقة سكتناها. ادري غير ابو دنقه وابو دكه وابو طمره. هلا، هذا الجديد، تعال حبيبي تعال. تعال تعال، ايش عندك منطقتنا؟ يعني فلوس؟ صيد نبق، شنو شايل فلوس؟ جيب لك. شنو ما؟ صيد نبق. آه. جيب. تعال تعال تعال. يا عمو صار. مالوحك انزل، تسوي تسريحه وما بعد اسوي. ماشي. تعال ولك تعال، لابس بدي وطب للمنطقة. انزع انزع انزع. لا، ما اريد البدي. انزع انزع، يلا. تعرفون انا يا وين؟ يا ولدي. انا ما انا جوقي. ايه شوقي، على كيفك، لا تندعمين. ما تحسسون علي، تعرفون انا اخويا وين؟ يا عباس. يا عباس. عباس عضلة. تعال اقول لك. ها عمو. هاي وديها عباس عضلة. كيف عليكم عابتكم؟ انزع. ابوذي ابوذي، هذا يا ابوذي. وزي وزي وزي. ايه. وزي وزي. يا ولد. وزطاني ولا؟ يا ولد. وزطاني. يا ولد، شو تقول؟ وزطاني ولد. انا موجود، اكو واحد يبص تقديرك. وزطاني اخذ هدومه وفلوسي ونمشي وقوشته وطلعنا ابوك منها. ها. والله. قوم يا ولد اللي نبيهم. يلا مشينا. تعالوا. عيون. تعال، هم ذول ضربوك اللي وراي؟ ايه، هذول طقوني. ابقى انا عارفين شلون اتفاهم ويا هاي الشكودات. رجعته. السلام عليكم. هيلي. انت ضربت اخوي؟ انا ضربته وانا بوقت فلوس، ايش رايك؟ عشان هاي. ولك؟ ها. انا مو قلت لك لا تشيل فلوس؟ الفقر حلو؟ إيه، الحق الفقو. بس دقيقة بس، خلنا انا عارف شلون اتفاهم ويا دقيقة، الشباب. 5 دقائق، اي شيء زين. أوكي. وتعال. السلام عليكم. عليكم، ايش رايك؟ ولك يا ضرب اخوي. انا ضربت اخوك، انا خرب شعره، يلا روح يلا. هاي. ولك ليش تسوي تسريح؟ انا مو قلت لك كذا راحة شوي حلوة؟ ايه صدق. قبر حبيبي. بس انا عارف شلون اتفاهم حلوة. ويا الشكودات، انت مجال. خوش. ولك؟ خذ راحتك. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا تقول ولك وسلم عدل، ايش رايك؟ احترمك انا، انت مثل اخوي الكبير. يا ضرب اخوي. انا ضربته وانا اخذت التيشيرت، يلا. مو قلت لك الفقر حلو ولازم تطلع دوم عريان بالشارع؟ اي والله حتى الدنيا حارة منا وغاد. إيه، حلو. بس شوي اتفاهم ويا هاي الشكولات. يلا، الكيوب المساحة راوينا بس جعبل علي. دقيقة. قوموا. اخوان. شوف شو راح اسوي بيكم. تدرون اذا طقيتوا بعد شو يصير؟ يصير. سمعوا. يصير يعني. سمعوا. والحاج زبكي بعد ما يقدر يسكتني. خوش، وتفضل انت هاي تفيدك، وهذا سويت الدراجة لان الفلوس ما شايل. واعذرونا على التقصير. وديك وديك خوي. هذا البدي. جيب. شوفوا بدل إن امشي عليهم. يلا يلا. ولا طب لك مناطق بعد، خوش؟ خوش. زعلي منها، يلا. احنا ما نتعرف. يلا، زعلي.